السلام عليكم. أرجو الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو، وشكرا للمتابعة. السلام عليكم على أجمل متابعين بيشوفونا، يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا وصفة هايلة جدا وسريعة جدا لعلاج نزلات البرد والرشح والزكام والأنفلونزا، وكمان ارتفاع درجة الحرارة. مش بس كده، كمان بيعالج مشروب النهاردة أو وصفة النهاردة الكحة والسعال، وفوائد تانية كتيرة هنعرفها بإذن الله. بطل مشروب النهاردة هو نبات التليو، وده معروف عندنا في مصر باسم التليو، او نبات الزيزفون وده اسمه في معظم الدول العربية، او نبات الغبيراء وده اسمه في بعض الدول العربية. وهنستخدم النهاردة الاوراق والازهار زي ما انتم شايفين، وده شكله، وباذن الله تلاقوه متوفر عند اي عطار او اي عشاب، وبيشفي بإذن الله من البرد وأعراض البرد لو استعملناه صباحا ومساء لمدة 3 أيام. إن شاء الله في خلال 3 أيام هنخف البرد والكحة والسعال وتوابع الأنفلونزا وغيرها إن شاء الله. مشروب النهاردة طريقة تحضيره سهلة وسريعة جدا، هنعرفها بالتفصيل، وهنعرف فوائده التانية برضو سريعا عشان ما طولش عليكم. ولكن هناخد فاصل صغير زي ما تعودنا نصلي فيه على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وياريت في الفاصل تشتركوا في القناة وتدوسوا على زر الاشتراك الأحمر اللي موجود تحت الفيديو، وياريت لايك للفيديو عشان يظهر لأكبر عدد من المتابعين والكل يستفيد. فاصل صغير، اوعوا تروحوا في أي حتة، هرجع لكم بإذن الله. حبايبي أجمل متابعين، لو عايزين تشتركوا في القناة ياريت تضغطوا على زر الاشتراك الأحمر اللي موجود تحت الفيديو، وكمان اضغطوا على زر الجرس عشان توصل لكم كل الفيديوهات، وشكرا لكم. هنجيب كوباية ونحط فيها حوالي معلقة كبيرة من نبات التليو، وزيه زي اي نبات عشبي مش بنغليه ولكن بنحط عليه مية مغلية. ناخد حوالي معلقة كبيرة، هصب عليه المية المغلية، بعد كده هنغطيه لمدة 10 دقايق علشان الزيوت الطيارة ما تضيعش وتطير وتضيع فايدة مشروب النهاردة، وممكن يفقد كتير من القيمة الغذائية بتاعته. هسيبه لمدة 10 دقايق وهرجع لكم تاني. هشيل الغطا من عليه بعد 10 دقايق، بعد كده هنصفيه، ولونه مش تقيل، بيكون لونه خفيف شوية زي ما انتوا شايفين. ريحته جميلة جدا ولونه شفاف او خفيف زي ما انتوا شايفين. بعد كده هنحليه بالعسل، والعسل مش للتحلية بس ولكن عشان نستفيد برضو من فوائد العسل التانية عشان يبقى مشروب متكامل. ونشرب منه كوباية الصبح وكوباية في المساء، وإن شاء الله ناخد نتيجة مرضية ونخف بإذن الله في خلال 3 أيام. يبقى كوب صباحا وكوب مساء. سريعا كده هقول لكم على فوائد عشبة النهاردة، وهي عشبة التليو. مش بس انها بتعالج نزلات البرد والكحة والسعال، كمان بتطرد البلغم وبترفع من جهاز المناعة، ترفع من مناعة الجسم. كمان هي مضاد حيوي للالتهابات، كمان بتمنع عفونة المعدة، كمان بيعالج الإسهال، فهو مضاد للإسهال المزمن وبيمنع القيء والغثيان، وبيساعد على النوم العميق، فهو مهدئ وبيقلل من توتر الأعصاب، ومسكن للآلام، وبيعالج الصداع والصداع النصفي، ومضاد الإسهال زي ما قلت لكم، وبيمنع عفونة المعدة وبيطرد الغازات، وفوائد تانية كتيرة جدا.
ودي كانت نهاية فيديو النهاردة. يا رب الحلقة تكون عجبتكم، وأرجو أن أنا أكون أفدتكم. يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان توصلكوا كل الفيديوهات، ويا ريت لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من المتابعين. أشوف وشكم بخير الفيديو الجاي. بحبكم قوي، لا إله إلا الله. السلام عليكم. أرجو الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو، وشكرا للمتابعة.